إلى أعز الناس، في النفس احتراما، وفي القلب إجلالا، وفي الوجود تميزا، وفي العين تقديرا. يتميزون بصفاء القلوب والكلمة الطيبة. من كسب حب الأخوة عاش أحلى الأزمان، ومن كسب أحبة مثلكم نسي كل الأحزان. اللهم اجعلنا مع الأحبة في جنتك، وارزقنا يا ربنا محبتك. اللهم لنا أحباب بالبسمة نحبهم، وبالود نذكرهم، وبالشوق نراسلهم، وبظهر الغيب ندعو لهم، وفي القلب والروح نحتفظ بهم. فيا رب احفظهم، فيا رب احفظهم. Likey.